هذا طريق الفاو، خلي يشوفون طريق الفاو. هذا طريق الموت، هذا اللي جاي ينبني به أكبر ميناء بالشرق الأوسط، هذا طريقه، هذا السايدين شوفوا يا حسين. هذا طريق الفاو، وهاي مشاية الإمام الحسين عليه السلام. واحنا هسه بناحية المخرج، تبعد عن الفاو تقريبا بال25 كيلو. هذا طريق الفاو، هذا طريق الفاو. شوفوا يا ناس، يا عالم، يا سياسيين، يا مرتزقة، شوفوا هذا طريق الفاو. اللي يشوف الإعلام اللي جاي يستضيف، وين ما واحد مرتزق، وين ما واحد ما يعرف يحكي يوميا كل قناة، مع الأسف على الإعلاميين وعلى القنوات اللي جاي تستضيف هيك ناس دجالة ولا فهم ولا علم، عايفين هذا البلد وعايفين هاي الناس. المهم عندهم بس الكراسي والمنصب اللي يشوف العالم. هذا طريق الفاو اللي يؤدي إلى ميناء الفاو الكبير اللي مخبوص عليه العالم كله. العالم كله مخبوص على ميناء الفاو الكبير. هذا طريق الفاو اللي يؤدي إلى الميناء. شوفوا هذا العرض مالته 8 مترات سايدين، ذهاب وإياب. طريق الموت. اليوم 22/8 أو 23/8/2022. شوف الإحراجات بالطريق باو، شلون ما تصير الحوادث. شوف خلي يشوفون العالم، خلي يشوفون. طبعا الفاو مو بس بميناء الفاو الكبير، لا، بمستودع الفاو اللي هو أكبر ناقل إلى ميناء البكر العميق، ناقل النفط، يحتوي على 32 خزان عملاق تخزين النفط، زين، ونقله من مستودع الفاو إلى ميناء البكر العميق للتصدير. هذا الفاو وغير الأرصفة. وهذا طريقه. سلام الله عليك يا سيدي يا مولاي يا أبا عبد الله. هاي مشاية الإمام الحسين، الله يكون بعونه.
شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. هذا طريق الفاو. شفتوا إذا شخص يمشي على التبليط سيارتين ما يقدرون يمشن. شخص يمشي على رجليه يصعد على التبليط سيارتين ما يقدرون يمشن بالشارع. هذا طريق الفاو. هاي ناحية المعامر تبعد عن مركز الفاو 7 كيلو تقريبا. هذا مستودع الفاو الكبير. هذا مستودع تخزين النفط ونقله إلى ميناء البكر العميق للتصدير. كيفك هنا خلينا نصور الطريق اللي يروح للميناء، اللي يخلي العالم يشوف هاي التريلات اللي تمشي على هذا السايدين. هذا الطريق اللي يؤدي الى ميناء الفاو الكبير. وهذا مستودع الفاو، الناقل الخازن والناقل لتصدير النفط. وهاي التريلات اللي تطلع من الميناء. وهذا الطريق اللي يؤدي الى ميناء الفاو الكبير. شوفوا هذا من هنا، وهذا
وهاي السيارات اللي رايحة وجاية تريلات هاي كلها راح تطلع على هذا الشارع السايدين اللي شفتوه. وهاي سيطرة الفاو، بوابة الفاو، ندخل قضاء الفاو، وانتو حكموا يا ناس. مع السلامة.